ازيكم يا شباب؟ عارف ان عندنا حاجات كتير نتكلم فيها النهارده، ومن الاول كده مش عايز اطول، ويلا نبدا الاجتماع ده بسرعه علشان انا مستعجل الحقيقه. اولا انا اشتغلت على التيكت بتاع امبارح، بس كان في مشكله في الانترنت فقمت شاحن الباقه والدنيا بقت زي الفل، وقمت عملت كوبايه شاي واشتغلت شويه، بس لقيت حوالي 200 سطر كود كده شكلهم مش حلو، فقلت اظبطهم. بعدها حسيت ان الاداء مش تمام، فقمت محسن كود البحث وسرعت كويري بنسبه 5% او 5.5 تقريبا، ولكن ظهرت مشكله صغيره وعايز اشاركها معاكم. حد لاحظ ان اخر العمليات على قاعده البيانات بقت بطيئه شويه؟ بالمره بفكر اغير كل اسماء الفاريبلز، مش عجباني. بالمره ممكن نناقش التحديثات اللي عملناها في الاي بي اي دوكيومنتيشن. جميل، رائع، زي الفل. اللي بعده، انا سعيد جدا بالمشاركه. اشتغلت على 2000 years later. جميل، رائع. في حاجه واقفه معاك؟ لا، بس كان في حاجه صغيره كده، يعني الوقت لا يسمح والامور صعبه. 6.5 hours later. وبس خلاص. تمام يا شباب، اشوفكم على خير بقى في الاجتماع الجاي كمان 10 دقايق عشان اعرف عملتوا ايه. في تعديلات كتير جدا في السيناريو. انا هقعد بقى يا جماعه اتفرج على التعديلات بتاعت السيناريو، انا عايز اركز في الشخصيه اللي بلعبها. اكيد معظمنا مر بمواقف زي دي، سواء كنت الشخص اللي واخد الاجتماع كله علشان يتكلم عن انجازاته الشخصيه، او كنت واحد من الحاضرين اللي بيسمعوا بس. فلو كنت بتحضر او بتدير اجتماعات، خصوصا لو كانت اجتماعات متكرره زي الستاند ابس، في شويه نقاط لازم تتاكد انها موجوده علشان الاجتماع يكون مثمر ومفيد لكل الاطراف. وكمان ازاي تضمن ان التواصل ما بين افراد الفريق، وخصوصا لو فريق تقني او مجموعه مبرمجين، يصب في زياده الانتاجيه وما يكونش عكس ده. ودي حكايه النهارده على كودكس لاين. النقطة الأولى، ركز على المهم بدل ما تضيع الوقت في سرد المشاكل اللي واجهتها وإزاي حلتها. ركز على النقاط الأساسية والمهمة بس، ما تستهلكش وقت في تفاصيل مش هتفيد. ولو عندك استفسار أو مشكلة حابب تناقشها، اكتفي بإنك تقول إنك واقف عند نقطة معينة واقترح مناقشتها بعدين. النقطة التانية، ما تبدأش من الصفر. لو الاجتماع كان مخصص لموضوع معين والكل عارف تفاصيله، مفيش داعي إنك ترجع تعيد الكلام اللي اتقال في الاجتماعات اللي فاتت. ادخل في المهم على طول وركز على النقط الجديدة اللي محتاجة مناقشة. النقطة الثالثة، اتأكد ان الكل فاهم. في الاجتماعات اللي بتكون فيها ناس من تخصصات مختلفة، خلي بالك انك ما تتكلمش بشكل تقني بحت، خصوصا لو معظم الحاضرين مش فاهمين المصطلحات دي. حاول تبسط الكلام بحيث انه يكون مفهوم لكل الناس اللي قاعدة، وما تضيعش وقتهم في مواضيع هم مالهمش علاقة بيها. النقطة الرابعة، وقت بدل ضايع. احترم وقت الفريق. مفيش أسوأ من تضييع وقت الاجتماع في حاجات مش مهمة، خصوصا لو الفريق عنده حاجات هتتسلم قريب. خلي الاجتماعات قصيرة وليها علاقة باللي هم شغالين عليه. النقطة الخامسة، التواصل لمجرد التواصل. مش كل تواصل ضروري. في بعض الأحيان الاجتماعات اليومية بتفقد الهدف منها لو كانت تكرار لنفس الكلام اللي اتقال قبل كده. حاول تختصر وتقلل من الاجتماعات اللي ملهاش فايدة أو اللي بتناقش نفس المواضيع أكتر من مرة. النقطة السادسة، مش كل حاجة مهمة. النقطة دي بعيدة شوية عن الاجتماعات، لكنها مهمة جدا لانها بتحصل في اماكن شغل كتير. لما تطلب من نفس الشخص اكتر من حاجه في نفس الوقت وتقول له ان كل حاجه من دول مهمه، ساعتها هيحصل حاجه من اتنين. الحاله الاولى، لو الشخص كفء هيقدر ينجز المهام، لكن هيكون ضغط كبير، ومع الوقت الحماس هيقل، خصوصا لو ده اسلوبك المعتاد. الحاله التانيه هو لو ان الشخص ما قدرش يخلص المهام في الوقت المطلوب، ساعتها هيحس بالفشل والضغط النفسي، وده هيكون بسبب خطأ اداره وتخطيط منك. الخلاصة، مش كل حاجة بيتقال عليها مهمة لازم تكون ليها نفس الأولوية. التخطيط الصح بيساعد في تجنب المشاكل اللي زي دي. النقطة السابعة، الالتزام بالمواعيد. لما الاجتماع يكون 10 الصبح وكل الناس موجودة والشخص اللي مسؤول عن الاجتماع مش حاضر، تبدأ تتصل بيه تلاقيه بيقولك معلش عندي حاجة تانية أو أنا في اجتماع تاني، وكل شوية اعتذارات. غياب الشخص المسؤول في الوقت المحدد بيدي انطباع إن الاجتماع ده مش مهم، وده بيبقى أسوأ لو الاجتماع ستاند اب واللي بيحصل كل يوم في نفس الوقت. ده بيخلي الفريق يحس ان في حاجات تانية اهم من الاجتماع، وبيأثر عليهم سلبا، كأن الشغل اللي بيعملوه ملوش لازمة. وده بيقلل التواصل بينهم وبين المسؤول، وده بيخلي الاجتماع مجرد روتين ممل بيفقد فوائده. وبكده لو عرفت انك تعدل الاجتماعات بتاعتك لو فيها اي حاجة خطأ من النقاط اللي احنا قلنا عليها دي، ساعتها هتضمن ان طريقة التواصل بتاعك هتبقى ممتازة ومهنية، وده هيأثر بشكل ايجابي على الفريق، هيحسن نفسيتهم ويخليهم يحبوا يشتغلوا اكتر ويقدموا افضل ما عندهم.
اجازه. نعم اجازه. يعني ايه اجازه؟ انا بقالي سنتين هنا ما بنزلش، بتعالج وانا متنيل في قلب المكان. ايه الحلال اللي انتوا فيه ده؟ ولحد هنا خلصت حكايتنا، واستنونا في الحكايات اللي جايه على كودكس لاين، والسلام عليكم.